دابا راه صافي غادي نمشيو من ميرلفت. يلا نطلق هنا ولا كيطلع دابا خارجين من ميرلفت الطريق الى إفني. الغروب. الله. السلام عليكم اخوان، هاني بخير كلشي مزيان، كتصبحتوا مزيان. مرحبا بكم في فيديو جديد الخوت. المهم الخوت يلا فقنا، المهم راه نمشيو نضربوا واحد العومه صباحيه وغنوريكم الاجواء هنا كي دايره في ميرلفت. المهم هو الوفي تا هو يلا فاق، يلا ضربوا واحد الفيقه. اللي بغى الفيديو بارت 1 باش يكمل هذا الفيديو بارت 2 يدخل لي الديسكريبشن، راه حطيت لكم اللين في الكومونتير الديسكريبشن تفرجوا في بارت 1. المهم هذا راه بارت 2 الخوت. المهم باش تعيشوا معنا هاد الاجواء كي دايره هنا في ميرلفت. الجرف اللي قلت لكم غنصور من الداخل، لقينا المطالع، لقينا حتى بالصباح المطالع. ما قدرناش دابا، ما كاينش كيفاش ندخلوا حيت المهايج وطلع على داك الجرف من الداخل، ما كاينش كيفاش نصوروا لكم من الداخل الخوت. الخوت هذا هو الفطير ديالنا، راه دابا نوجدوا اتاي. راه كاين هنا املو، كاين الزيت والكحل، الزيت المشرمل، كاين الزيت. المهم ها هو الوفي. وفي فطرتي ولا مازال؟ عملتي ولا مازال؟ الوفي راه فاختو مع الصباح ضربوا واحد العومه. المهم راه يلا نضربوا واحد الفطير ونخرجوا ان شاء الله. واحد المعرض هنا في السونتر ديال ميرلفت. المهم راه هو هذا. المهم راه دخلنا لداخل، تقدمني هذا بشي بشحال 55 درهم. هاد الطرف هذا تقدمنا بشي 55 درهم. بالنسبه للناس اللي كيسولوا على الكرام الاخوان راه داير شي تقريبا شي 200 درهم بحال هكاك. اغلبيه في الطريق كتلقى الناس، كتلقى الدراري في الطريق راه كيدير لك السؤال بحال هكا. انا ما غاديش توحلوا في الكرام. دابا تشوف المعرض راه هو هذا. المهم ماشي شي حاجه اللي كبيره. ميرلفت هي منطقة ساحل تابعة لإقليم سيدي إفني، ومعروفة بزاف بالطبيعة ديالها، الشواطئ الجميلة كتجمع بين أجواء البحر والهدوء ديال المناطق الجنوبية. وهاد المنطقة ولات معروفة عند بزاف ديال الناس اللي كيقلبوا على الهدوء والاستمتاع بالطبيعة، خصوصا في الصيف فين كيجيوها الزوار باش يستافدوا من شواطئ المناظر الطبيعية. ومن الحوايج اللي كتميز ميرلفت الموقع ديالها، كانت كاينة على ساحل الأطلسي وقريبة من مدينة سيدي إفني، وهادشي كيخليها محطة زوينة لأي واحد باغي يدير جولة في الجنوب المغربي. أما بالنسبة لعدد السكان فالأرقام كتختلف حسب الإحصاء، واش كنهضروا على المركز ولا الجامعة كاملة، ولكن المنطقة كتعتبر من المناطق الصغيرة، كتعتبر نقطة زوينة للناس اللي باغيين يكتشفوا الجنوب المغربي بطريقة مختلفة بعيدا عن المكان المعروف بزاف. إلا كنتي سائح أجنبي وجاي للمغرب كتقلب على بلاصة هادئة فيها البحر والطبيعة والأجواء المحلية في ميرلفت، ممكن تكون واحدة من المناطق اللي كتستاهل ديرها في برنامج الرحلة ديالك. وحتى بالنسبة للمغاربة، إلا كنتي باغي تبدل الجو وتكتشف المناطق الجديدة، ميرلفت كتستاهل زيارة، خصوصا إلا كنتي كتحب البحر والمناطق الطبيعية والرحلات على الطريق. الأجمل من هذا الشيء كامل هو أن ميرلفت ماشي هي النهاية، ولكن تقدر تخليها محطة لواحد الرحلة أكبر وتكمل بعدها لاتجاه سيدي إفني وتكتشف المناطق والشواطئ والمناظر الأخرى. فهذا الجزء جميل من ساحل مغربي. وهذا البحر اللي كتشوفوه قدامكم اللي كيتعرف عند بعض الناس باسم البحر الشيخ، كيزيد كيعطي ساحل ميرلفت هو طابع خاص. وتسمية البحر الشيخ مرتبطة بتسمية محلية متداولة عند الناس المنطقة، وهذا النوع ديال الأسماء كيبقى جزء من ذاكرة والتراث المحلي ديال كل منطقة. خوت هي ديك العين اللي كنت قلت لكم، هذا كل مرة واخا هكاك طالع بقات تما غير بقات تما. شوف ديك الحجرة من هنا، هذه هي الحجرة. احتفال نطلق هنا ملي كيطلع بقى صاحبي تما انت كتبكي. بقى غير جلس هاني جاي. غير جلس ما تخاف. الوافي راه جا وخايف. المهم نمشيو لهيه. ما كاينش، راه ما كرهتش ندخل حتى ليها ولا كنبقرهاش. المهم هاد الشيء راه قريب يطيح. هي هادي من برا. شوف سبحان الله. خد دابا لقيتونا راه كنجمعوا هذا عاوتاني هذا الخير هذا. دابا راه صافي غادي نمشيو من ميرلفت غادي نرجعوا للقلميم، ولكن المهم نقدر نرجعوا للقلميم وانا ونسيب غادي نرجعوا في الموطور اللي فني. المهم غندوروا في فني غنوريكم الاجواء كي دايره. المهم راه الكانا ديال هيه كيجمعوا داكشي. المهم نستافد داكشي. جمعنا هذا الخير دابا
المهم غادي نحطو هادشي هنايا وغادي نديمارو الموتور دابا ان شاء الله باش الوجهه الى سيدي افني. المهم القضيه هكا، ها الاجواء ديال هنا الناس كتمشي. اصلا الاغلبيه اللي كاينين هنا راه جايين من قلمي. الغروب البحر هيه. عليكم الاخوان، دابا خارجين من ميرلخت في طريق الى افني ان شاء الله. ومن بعد ما استمتعنا بالاجواء ديال ميرلا، انا وقته باش نكملوا طريق الرحله ديالنا ونشدوا الطريق اتجاه الى سيدي افني. من هنا غادي نطلعوا تقريبا 31 كيلومتر طريق اللي كيربط ما بين ميرلا وسيدي افني. يعني الرحله ماشي طويله بزاف، ولكن يخليها مميز هو ان المتعه ماشي غير الوصول وانما حتى الطريق. المناظر غادي نشوفوها في هذه المسافه. وانا كنقول دائما اللي كيسافر في المغرب ما خصوش يشوف غير المدن والواجهات، حتى يعطي قيمه للطريق، حيت بزاف ديال المرات الطريق تكون فيها اجمل اللحظات. وهذه المنطقه الجنوب المغرب عندها واحد طابع خاص بالبحر الاطلسي. الطبيعه كتبدل مع كل كيلومترات، كنقطعوا المناظر كتخليك تحس براسك فعلا داخل في واحد الرحله اكتساف جزء من المغرب. وكاين حتى الجنوب المغربي، كاين ساحل اطلسي، كاين القرب مناطق هادئه، وكاين المناظر الطبيعيه اللي كتسهل الواحد يوقع عنده ويصور ويعيش اللحظه. ودابا حنا غاديين في اتجاه الى سيدي افني، وكلما قدمنا الطريق كنحسوا اننا كنقرب من المدينه. عندها تاريخ وشخصيه خاصه. خليك مع الطريق، شوف المناظر وشوف البحر. دابا الهدف ديالنا هو سيدي افني، مدينه جديده. خوت هذه هي الدخله ديال سيدي افني، راه معروفه بهذا العود هذا. المهم هذه هي طريق من اللفت. هنا راه الدخله ديال سيدي افني راه معروفه بهذا العود هذا. شوف ما شاء الله تبارك الله على الجمال. المهم هذا الشيء باش معروفه سيدي افني الدخله ديالها ماشي من جهه قليل، من جهه قليل فيها عادي، ولكن من هنايا فيها صراحه راه تقنوه راه صرعوه كبير. المهم غادي نديرو سيدي افني دابا ان شاء الله باش نديرو ليسونس، او هذيك الساعه ان شاء الله ندورو واحد شويه ونشدو الطريق القديم ان شاء الله. يلا بقاو معنا الاخوان. سيدي افني مدينه ساحليه، والبحر جزء اساسي من جمالها، من الحياه اليوميه ديال الناس اللي عايشين فيها. ومنين كتقرب للمدينه كيبدا البحر يبان لك، ومعاه كيبدا الاحساس ديال الرحله، كيتبدل الخصوصيه. اذا كنتي جاي من طريق طويله وباغي ترتاح وتستمتع بالمناظر، واللي كيزيد يعطي المدينه الجمال ديالها هو الموقع ديالها على ساحل، حيت كتلقى البحر قدامك والمناظر الطبيعيه من حولك. كتبراس واحد المكان بعيد على الضجيج والزحام. ولكن حتى المدينه نفسها عندها شخصيه خاصه، وطرقان والمباني الازقه والاجواء ديال الناس كلها كتخليك تحس بانك سيدي افني عندها قصه خاصه بها. سيدي افني حتى هي مدينه ديال الناس بسطاء طيبين. منين كتخالط السكان المحليين كتلقى واحد التعامل بسيط وطبيعي، كتحس بالترحيب ديال الناس. وهذا مهم بزاف. صافا ان جمال المدينه ما كيتقاش بالمناظر ديالها، ولكن بالناس ديالها اللي كتلقى الناس هما مرتبطين بزاف بالبحر وبالحياه الساحليه. البحر ماشي غير منظر كنشوفوه من بعيد، ولكن هو جزء من الحياه اليوميه ومن النشاط ديال المدينه ومن الثقافه ديال المنطقه. واذا كنت من الناس اللي كيعشقوا الحوت والمأكولات البحريه في سيدي افني غادي يعجبك، حيت منطقه معروفه بالثوره البحريه ديالها والصيد البحري، وعنده حضور مهم في الحياه ديال المدينه وبلا استعجال. وهذا الشيء بالضبط هو اللي كيخلي بزاف ديال الناس يعجبهم هذا النوع ديال المدن. المغامره ديالنا مازال ما سالاتش، حيت مازال غادي ندوزو اكثر ونشوفوا اماكن اخرى ونشوف شنو كتميز هذه المدينه وكيفاش كيدوز النهار فيها وشنو. الاخوان المهم لقيتونا يلاه دخلنا القلميم. دخلنا بخير وعلى خير الاخوان. المهم كنتمنى تكونوا استمتعتوا معنا في هذا الفيديو هذا، وكنتمنى نكونوا خفاف على قلوبكم الاخوان. وما تنساوش لنا الاخوان تدعمونا بواحد الاشتراك في القناه وواحد لايك، وان شاء الله رانا نحسنوا من المحتوى ان شاء الله. المهم الدعم ديالكم راه مهم لينا. يلا نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.